عليكم. إن شاء الله في هالفيديو بشرح حق جابتر 13 وشوي على خفيف جابتر 14 13 و 14 14 already نظري حق FIN320 نظري فسهل يعني ندرس ذواتي، بس إن جابتر 13 اللي فيه calculation يمكن يكون فيه أفكار شوي، بس بعد already سهل الجابتر. فبحاول اني يعني بشرح الاشياء بحاول بمر على كل شيء والاشياء المهمة او ان اللي يكون فيها شوي يعني يبيلها بركز عليها اكثر شيء. نروح على chapter 13. يعني النظام بيكون شلون بشرح اول شيء الاشياء اللي في النوتات النظري، وعقب بنروح للاسئلة مالت الكتاب اللي تحطين اياهم دكتورة يمنا. زين. chapter 13. زين. طبعا يعني إذا في كلام هلون يقروا عادي يعني حق multiple choice إذا إيه ولا لأ. أول شيء إن ال variability والريسك العلاقة بينهم positive. more range of variability بيكون high risk. علاقات يعني بتكون علاقة طردية. المهم الريسك aversion عندنا نوعين أو شيئين. أول شيء إن في شخص prefer certainty over uncertainty. زين. prefer certainty over uncertainty يعني واحد يفضل ان شيء يكون اكيد غير ان شيء مشكوك فيه او في خطورة. يعني عنده الحين فرصة انه ياخذ 100 دينار الحين او 100 دينار بعدين، زين، عقب مثلا سنة سنتين، فبيكون فيها ريسك، فبياخذ الاكيد، الشيء certain المتيقن منه. تمام. ثاني شيء will be willing to take risk as long as he is compensated. يعني دام انه بيتعوض بعدين. يعني مثلا اكو هاي المثال، اذا بياخذ انعرض عليه انه ياخذ 100 دينار الحين ولا 300 دينار عقب سنتين مثلا، فما عليه بيخاطر شوي انه يقعد ليه سنتين عقب ياخذ 300 دام انه بيتعوض، يعني في فرق 200، فهذه compensated. تمام. في قانون عندنا الدي بار expected value سيجما، هو يعني مجموع sum of الدي بار في probabilities. زين. الدي في probabilities سوري، فالدي اللي هي outcome ضرب probability تعويض مباشر، بي عليها أسئلة عقب. الحين عندنا 4 أشياء تقريبا أو 3. أول شيء منهم standard deviation. more standard deviation more risk. زين. يعني إذا بنحسب standard deviation كل ما كان الرقم مال standard deviation أكبر كل ما كان الريسك أكثر. زين. كل ما كان standard deviation أقل كل ما كان الريسك أقل. نستخدم standard deviation كمقياس للريسك بس في حالة إن إذا كان expected value متشابهين، بس إذا مختلفين حالة غير بنستخدم variation coefficient of variation. بنروح لعقب. الحين هذه مثال في السلايدات انها بس معطينا probabilities outcomes مالينهم. زين. فبس عادي نضرب ذي في ذي وذي في ذي وخلاص. هذا هو المثال ان outcome هذا لهما probability هذا لهما. فنضرب 300 في 0.2 بلس 600 في 0.6 بلس 900 في 0.2 مجموعهم كامل بيعطينا الدي بار اللي هي expected value. زين. بيعطينا 600. تمام. عقب الخطوة اللي نسويها عشان نحسب الفاريانس الستاندرد ديفيشن بنكتب ثابتة، يعني هالشي ثابت ان نكتب d minus d bar square، لا تنسون التربيع، وعقب d minus d bar square multiply by probability. زين. الحين احنا عندنا d اللي هي الاوتكمز اللي هما ذيلا، اوكي، ذيلا 3 ارقام. فايش بنقول d minus d bar يعني 300 ناقص 600 عقب 600 ناقص 600 عقب 900 ناقص 600 والسكوير مالهم تربيع.
بالكالكوليتر بيعطينا 19,000 عقب نروح نضربهم في البروبابيلتي اللي هم ذيلا هاي الثلاثة. إنزين فنضربهم عادي ضرب عادي بيعطينا هاي الأرقام. مجموع هاي الأرقام 18,000 والزيرو 18,000 بيعطينا 36,000. هذا الرقم يمثل الفارينس، ماخذينه من قبل في الكيو ام 250 ان هذه الفارينس. بس اذا حطينا هاي الرقم تحت الجذر بيكون الستاندرد ديفيشن. يعني هذا هو قانون الستاندرد ديفيشن، ان دي ماينس دي بار سكوير في probabilities، يعني هاي الرقم الناتج دي، او بمعنى اخر ان الستاندرد ديفيشن يساوي سكوير روت اوف فارينس، الجذر التربيعي حق الفارينس يساوي الستاندرد ديفيشن. بنحط الرقم تحت الجذر بيعطينا هاي الجواب. مثال ثاني هاي من عند الدكتورة، مو موجود لا في السلايدات ولا في الكتاب، سهل دايركت. معطينا البروبابيلتي والستوك ريتيرن. مو شرط انه يكتب لنا outcomes عشان تكون هذه هي الدي بار، تكون هي الدي. زين فستوك ريتيرن نفسها الدي، نفسها الاوتكمز. فنحسب اول هذه السؤال بس هالبارت. زين هذه البارت بروحها، هذه البارت جواب يعني مو موجود في السؤال. فاول شيء بنطلع الدي بار هني، بنطلع الدي بار اوكي، بنقول 0.2 في 5% ذي في ذي ذي في ذي، مجموعهم كامل بيعطينا 0.125. نرد نحسب الستاندرد ديفيشن. شلون؟ نفس الخطوات اللي فوق هني، نقول دي ماينس دي بار سكوير ودي ماينس دي بار سكوير في البي اللي هي البروبابيلتي. فعادي تعويض عادي، بنقول هاي ال 5% ماينس 0.125 10% ماينس 0.125 كلهم كذي وسكوير. عشان نسهل الحل، أول شيء هاي اللي داخل القوس بنطرحهم ونحط الجواب مالهم هني داخل القوس، وعقب نكتب التربيع نفس ما هو. عقب نروح حق هاي الخطوة ناخذ هاي الرقم كامل بالتربيع نضربه في البروبابيلتيز اللي في السؤال اللي هي ذي. إذا كتبنا في الكالكوليتر الدكتورة قالت لنا عن هاي الشيء، واعتقد الاغلب يعرفها، بيطلع لنا رقم انه في 10 سالب 5 ما ادري شنو شيء هاللون. ففي خيارين، يا ان تجمعون هاي الرقم ويا واحد وتتجاهلون الواحد، هاي طريقة الدكتورة، او طريقة ثانية وهي وايد اسهل. قلنا للدكتورة عنها في المحاضرة، انه بيطلع لنا الرقم بس عادي نطق شيفت في الكالكوليتر العادية، بنطق فيه شيفت فوق عقب زر اسمه انج فوق رقم الثمانية هو، فبنقول شيفت انج نضغط على شيفت انج مرتين بيعطينا رقم اخر شيء 0. شيء هاللون في 10 اس 0، ف10 اس 0 يعني ما لها قيمة، فناخذ الرقم تم كذي. هذه الطريقة ان نقول شيفت انج مرتين بيعطينا الجواب. زين كلهم بنفس الطريقة هاللون، وعقب نجمعهم هاي الرقم يمثل الفاريانس، بناخذ هاي الرقم نحطه تحت الجذر بيعطينا الستاندرد ديفيشن. هذه كان اول شيء اللي هو الستاندرد ديفيشن. ثاني شيء الكوفيشنت اوف فاريشن، الرمز مالها يا في يا سي في اللي هي coefficient of variation. متى نستخدم الكوفيشنت اوف فاريشن؟ when we have unequal d bar، إذا كان عندنا d bar مختلف. سامح برد أعدل على شيء قلته فوق، إن standard deviation ما نستخدمه بس في حالة إذا كان الدي بار متشابه. إنزين يعني الدي بار واحدة هني، الدي بار 600 ثابتة ما في غيرها. بس إذا رحنا حق شيء ثاني إن الدي بار بيكون مختلف، فنستخدم الكوفيشنت اوف فاريشن، ما يصير نستخدم الستاندرد ديفيشن. يعني مثلا هني في السلايدات هني الدي بار 600 زين، وعقب عندنا الستاندرد ديفيشن هني 20 وهني 190 وهني 200. فالسؤال يقول هني ان نرتبهم من الاقل خطورة للاكثر خطورة. فاحنا قلنا المور ستاندرد ديفيشن مور ريسك، فناخذ بالترتيب. أكثر واحد خطورة بيكون اللي هو 300 لأن أكثر شيء، عقبه 190، عقبه 20. نقدر نستخدم standard deviation
كمقياس للريسك. ليش؟ لأنه متساويين 600 كلهم متساويين. بس إذا رحنا حق ذي عندنا الدي بار 6000 وهني الدي بار 600 وهني الستاندرد ديفيشن هني 600 وهني 190. ما نقدر نقول ان الستاندرد ديفيشن هني اكثر فهذه اكثر خطورة مور ريسك. لا، لازم بنرد نحسب الفاريشن بالقانون اللي هو ستاندرد ديفيشن على الدي بار، بيطلع لنا الجواب للفاريشن. كل ما كان الفي اكثر كل ما كانت الخطورة اكثر. زين، فاكو when we have unequal d bar وهذه الكوفيشنت فايدة to tell you which is most or least risky. Note: we cannot use standard deviation to measure risk if we have different expected values d bar. نفس اللي قلته فوق. هذه ثاني شيء. ثالث شيء عندنا شيء اسمه البيتا، هاي الرمز مالها. انزين، البيتا used for common stock. تمام. القانون، في قانون حق البيتا تعويض مباشر وسهل، يعني ما يندرى اذا بيه ولا لا. سهل يعني، كان علينا في تست 1 اعطيت الطاف الدكتورة ما يابوه يعني. المهم، البيتا measure volatility of stock return relative to the market، هو الستوك ماركت اندكس. يمكن تكون ملتبل مثلا، نقول شنو البيتا شنو تقيس. measure volatility of stock return. عندنا ثلاث حالات حق البيتا. بيتا greater than 1 less than 1 equal to 1. إذا greater than 1 بيكون aggressive stock، نفس الستوك مال أبل. أعطيتنا أمثلة قبل الدكتورة في السكشن، بس مو مهم يعني حق التست كمعلومات. يعني شنو معنات إن البيتا أكبر من واحد؟ يعني more volatile than market. والعكس، إذا less than 1 بيكون اسمها defensive stock less volatile than market. وإذا متساويين بيكونوا equal risk as the market. تمام. هاي ثلاث حالات حق البيتا. بالمناسبة هاي البارت يعني الموجود حق الاسايمنت already. اللي عقبه الكابيتال بادجيتنج اللي هو يتعلق بالام بي في. accept or reject project. إذا كان الام بي في positive accept، إذا كان الام بي في negative reject. زين، الام بي في اللي هي discount rate أو cost of capital، نفس ما أخذنا في الفاينانس 220 قبل. risk adjusted discount rate. adjust the discount rate according to the riskiness of the project. بنستخدم هاي الشيء بعدين حق نحل calculation، بنعرف بعدين. هاي ريسك، هاي discount rate. كل ما كانت الخطورة أكثر كل ما كان الديسكاونت ريت أكثر. إنزين، نوت إن long term project بيكون more risky. ليش؟ لأنه يمكن يصير unexpected events أو إن التنبؤ forecasting will be difficult. صعب إن نعرف. أذكر الدكتور يوم شرحت هالبارت قالت مثال علي، قالت مثلا عبد الله إحنا مثلا عبد الله عقب شهر مثلا تعرفون إيش بيصيده؟ ما ندري، يمكن يصير أي حدث غير متوقع، أو إنه صعب نتنبأ وين بيكون عبد الله عقب شهر هاللون. فهذا هو السببين. موجود عليه سؤال في أسئلة الكالكوليشن إنه شنو السبب إن اللونج تيرم بروجكت بيكون مور ريسك، يعني الريسك قاعد يزيد. بنعرف بعدين. نروح حق اللي عقبه اللي هو بعد متعلق في qualitative measures of risk. example slide 15. هذا هو الاكزامبل، يعني بس نحتاج من الاكزامبل هاي الارقام اللي هي مالت investment A وارقام مالت investment B، ومعطينا الديسكاونت ريت 10% حق بوث، حقهم اثنينهم 10%. فبنحسب الام بي في. شنو قانون الام بي في؟ ماينس، لا تنسون الماينس، ماينس كوست بلس بريزنت فاليو حق الفيوتشر كاش فلو. هذه بعد ماخذينها قبل في 220 وفي 221. أول شي حق بروجكت A و B إنه 10%، بنقول ماينس 10,000. من 10,000 اللي هي الكوست، هني محطينا 10,000 كوست. الانفستمنت اللي هي الكوست. زين، فبنقول ماينس 10,000
بلس 5000. هاي الأرقام بنقول 5000 على 1 بلس I اللي هي 10% باور 1، لأن أول شيء. عقب 5000 على 1 بلس 10% باور 2، 2000 على 1 بلس 10% باور 3. تمام، كذي نكتبهم. عقب دايركت بالفاينانشال كالكوليتر نروح حق الزر مال كاش، نطق كاش. اول شيء مكتوب عندنا الاي ايكوال كم، فبنكتب الاي ايكوال 10. زين، في الفاينانشال كالكوليتر تكتبون 10. عقب تطقون اي اكس اي، تنزلون على الكاش اللي هو الاديتور، تطقون اي اكس اي وتدخلون القيم. اول شيء رقم 1 بنحط صوبها الكوست بالماينس، بنقول ماينس 10000. زين، عقب نطق اي اكس اي. عقب اول رقم 5000 نكتب 5000، الرقم اللي عقبه 5000 نكتب 5000، اللي عقبه 2000، وكل واحدة نكتبهم ونطق اي اكس اي. عقب ما نخلص نرد حق اللي قبله. شلون نرد؟ يطقون الايس، يطقون، ما ادري دكتور ايش الطق، بس احنا المفروض نستخدم نطق حرف الاي اس سي، هذه بس تطقون عليه بيرجع لورا سيده. اوكي، تحصلونه تحت الزر مال السيت اب اي اس سي، نطق عليه بيرجع. عقب ننزل على الام بي في ونطق اي اكس اي، بيعطينا الجواب 180.32. وبما ان هاي الرقم greater than او greater than 0 فبيكون positive. زين، greater than 0 فبيكون positive طبيعي، فبيكون accept. زين، ثاني شيء نفس الطريقة بناخذ هاي الأرقام كامل ونحطهم في القانون، وعقب سيدا نعوض في الفاينانشال كالكوليتر بيعطينا هاي الجواب بعد بوزيتيف اكسبت. زين، اسهل ان نستخدم الفاينانشال كالكوليتر. ان في ناس مثلا يقول خلينا نسوي الخطوات، نكتب الناتج ذي بروحه وذي بروحه، احيانا يمكن ما يمديكم الوقت. فكذي طريقة الدكتورة، نكتب هذي الفورمولا ذي وسيدا بالفاينانشال كالكوليتر نطلع الجواب. عندنا ملاحظة، إذا قال إن mutual exclusive يعني معناته نختار بس بروجكت واحد، يعني عندنا اثنينهم بوزيتيف واثنينهم accept لأنه بوزيتيف أكبر من زيرو، فأي واحد نختار the more أو the highest MBV. زين، اللي ال MBV ماله أكثر بناخذه، اللي هو ذي 1414.48، هذا هو الأكثر فبناخذه. إذا في حالة mutual exclusive، مو شرط إنه في السؤال يقول إن هم mutual exclusive ولا لا. نفهم من الكلام اللي في السؤال، يمكن يقول choose only one، يعطينا two projects، يقول which one you have to choose، هاللون يعني يحدد، يقول لك أي واحد منهم اللي بتختاره. زين، هذه حالة الميوتشوال اكسكلوسيف. ثاني شيء الاندبندنت بروجكت، إذا في هذه الحالة إنه we can choose both، بشرط إنه يكون اثنينهم بالبوزيتيف، يعني إذا اثنينهم موجب we will accept both في حالة الاندبندنت بروجكت. عقب في السؤال قال إنه بنحسب الريسك في الموضوع. أول شيء مال A بيكون نفس الشيء 10%، مال B بيكون 20%. فمال A ما بيتغير نفس الشيء، مال B بس بيتغير إنه بنشيل 10% بنخليها 20%، ونرد في الفاينانشال كالكوليتر نحسب، نعدل نكتب 20% وندخل الأرقام نفسهم، بيعطينا الرقم بالسالب، ف we will reject. زين، عقب هاي الشيء مهم ولا يخربطكم، هاي اللي محلول غلط في التست السابق. الام بي في عندنا حالتين حق نحسب في الكالكوليشن مال الام بي في، في الريسك ادجستد ديسكاونت ريت والسيرتينتي ايكويفالنت ابروتش. في الريسك ادجستد ديسكاونت ريت adjust discount rate according to riskness of the project، نفس اللي استخدمناه فوق، هذا هو. اوكي، يعني ناخذ الارقام الاصليه اللي في السؤال مالت البروجكت اللي هم دي الارقام او دي. انزين، بالنسبه حق الثاني adjust the cash flow and use risk free rate as the discount rate، يعني نسوي adjust حق الكاش فلو
ونستخدم الريسك فري ريت بيعطينا اياها في السؤال. زين ما بتنفهم الحين، بس اذا حلينا سؤال بتنفهم السؤال، فهم زين. نطوف الأسئلة بنروح نحلهم كامل بعدين. simulation models what if question، يعني الأشياء عمليات الحسابية الكبيرة مثلا إن ما تنحسب، يعني الإنسان ما يقدر يحسبها براسه هاللون، فبالكمبيوتر تنحسب هاللون. الأشياء الكومبليكيتد المعقدة هذه تبع شيء اسمه simulation models، ويقدم شيء اسمه what if question. decision tree layout of consequences of decisions. يعني شنو decision tree؟ يعني نحل بهالطريقة هاللون، إن أنا أكتب كذي probability present value of cash flow هاللون. بنرد حق الأسئلة بعدين بعد. كل ذي أسئلة portfolio effect اللي متعلق بالcorrelation، هاي بعد وايد مهم وموجود في الأسايمنت. الcorrelation how do the two investments or projects move together. زين الcorrelation يكون بين -1 و 1، هاي الثلاث أشياء، 1 0 وسالب 1. في حالة إن إذا الcorrelation تساوي 1 زين بيكون perfectly positive correlation، وإنه بيكون no risk reduction، يعني ما بيقلل من نسبة الخطورة كلش. زين في حالة الزيرو بيكون zero correlation، والإفكت ماله على الفيرم ريسك بيكون some risk reduction، يقلل من الخطورة على خفيف. بالنسبة حق -1 perfectly negative correlation، عكس دي هاي perfectly positive، هذه perfectly negative، فالتأثير بيكون high risk reduction. فإذا سأل السؤال يقول أي واحد من البروجكت بيكون أكثر واحد إنه يقلل الريسك، بنروح حق البروجكت اللي الكورليشن ماله بالماينس. زين اكو نيجاتيف ليش لان العلاقه مالته عكسيه ويا البروجكت، نيجاتيف كورليشن وذ بروجكت. ذكر الدكتور اعطتنا مثال عن ماكدونالدز وهاللون، مفهوم السالفه يعني. سؤال القانونين ذيلا بعد تعويض مباشر سهلين، برد لهم عقب في عليهم مثالين. عقب هذه أسئلة حل كذي خلص، بس بنروح حق آخر شيء اللي هو efficient frontier أو frontier. المهم الكيرف ذي هذا هو الكيرف. إنزين أي نقطة تكون على الكيرف بتكون efficient point. إنزين أي نقطة على الكيرف بتكون efficient point. هاي نقطة F ذي كذي، هاي النقاط اللي على الكيرف بتكون efficient. إنزين النقاط اللي تحت الكيرف بلو بتكون inefficient. إنزين واللي فوق بتكون unattainable. خليناه قبل في إيكون 140. إنزين أول شيء ندشنا الجامعة. المهم عندنا 3 نقاط هني C F G. في النقطة C risk averse أو risk avoider، يعني الشخص اللي يكون عند نقطة C بيكون اسمه risk averse أو risk avoider، يعني يتجنب الريسك، ما يحب الريسك. إنزين فبيكون هني يعني اكو الريسك less risk في المقابل less return. إنزين على عكس بوينت جي انه ريسك لافر، وايد يحب الريسك، ريسك تيكر، aggressive risk. إنزين ريسك تيكر. إنزين فاكو more risk with more return. تمام. واللي في النص moderate medium. زين اللي هي بوينت اف. ايش سالفة هالاشياء؟ شوف ناس تسألوني مثلا ناخذ هاي النقطة، ذي النقطة ويا ذي النقطة، فأي واحدة تكون أحسن؟ اثنينهم نفس المستوى من الريتيرن، صح؟ نفس الريتيرن، بس ذي less risky وهذه more risky. يعني هاي risky مثلا نفرض ان هني 5 وهني 8، فهني هذه النقطة بتكون less risky. تمام، هني less risky فبنقول lower risk.
فهاي النقطة بتكون أفضل. وبعد لأن اوريدي هي على الخط فefficient أكثر من ذي. تمام. هذه النقطة مثلا، ذي النقطة ذي ويا ذي النقطة، أي واحدة تكون أحسن؟ اثنينهم نفس الريسك، نفس مستوى الريسك، بس ذي النقطة الريتيرن مالها هني، وذي النقطة الريتيرن مالها أكثر هني، فهاي الريتيرن، فبتكون ذي النقطة أحسن بعد. ليش؟ لأن اوريدي على الخط. تمام. هذا بالنسبة للنقاط. الكيرف show the relationship between risk and expected return، الريسك والريتيرن. زين. الحين الكيرف يكون upward sloping هاللون. اوكي، يعني ما مستحيل يكون هاللون اللي تحت كذي، يعني يكون شكله نفس الكيرف مال السبلاي. تمام كذي. اوكي. all the points on the curve are equally efficient، يعني كل النقاط اللي على الخط يكونون لهم نفس الأفضلية. ما نقدر نقول إن هذه أحسن من ذي أو ذي أحسن من ذي. أي نقطة على الخط لها الأفضلية. all the points on the curve are equally efficient، نفس مستوى efficient. all is the best. زين. شيء اسمه الريسك tolerance ولا شو اسمه ذي، سوى نفس الدكتور عبد الستار إذا كلمة ما يعرفها يسألك كذي. المهم level of risk you prefer اللي هي مالت البوينت ديلا CFG. زين. firm risk affect its share price. حين هذه سؤال فكذي خلاص بالنسبة حق يعني الأشياء النظري في الجابتر. الحين نروح حق الكالكوليشن، أسئلة الكتاب chapter 13 وينه problems. أسئلة أغلبها متكررة، وايد تملل بعد، يعني وايد سهلة. إنزين. أول سؤال معطينا ال expected value اللي هي D وال standard deviation. شنو يبينا نحسب؟ قال which project will you select؟ which project أي واحد نحسب، فنحسب ال coefficient of variation. ليش؟ لأن عندنا القانون مالها. فبنروح حق السؤال رقم 1 هني كو. بنقول ال variation يساوي ال standard deviation على ال D bar، فبناخذ أرقام عادي اللي هو كذي. بنقول 1520 على 1870 و840 على 2710 على 1590. بنقسم ذي على ذي، ذي على ذي، يعطينا الأرقام مالت الفاريشن. إنزين. هاي الأرقام، فبناخذ أقل رقم بيكون هو اللوست ريسك. إنزين. هذا أول سؤال. حدد دايركت. ثاني سؤال بعد نفس الشيء، معطينا السيلز ان يونت والبروبابيلتي، يعني الاوتكم والبروبابيلتي. اول شيء بدنا نحسب الاكسبكتد فاليو اللي هي الدي بار. شلون نحسب الدي بار؟ بنضرب 20 في 0.1، 40 في 0.3 هاللون كذي، بيعطينا 50. عقب يبينا نحسب الستاندرد ديفيشن نفس الطريقة، دي ماينس دي بار سكوير ونضربه في البروبابيلتي، تعويض عادي. بيعطينا هني التوتال، بنحسب بيطلع التوتال 210، نحطه تحت الجذر بيعطينا الستاندرد ديفيشن. السؤال الرابع بعد ما في فكرة، يعني نفس الشيء نحسب في فكرة بسيطة، بس إن أول شيء نحسب الدي بار. زين. عقب نطلع الستاندرد ديفيشن. بس هو ايش طالب في السؤال؟ مو طالب الستاندرد ديفيشن، compute the coefficient of variation هني. فعقب ما نطلع الدي بار والستاندرد ديفيشن، شنو قانون الفاريشن؟ ستاندرد ديفيشن على دي بار، فناخذ هاي الرقم على ذي الرقم بيعطينا الفاريشن. هذا السؤال الرابع. السؤال السابع بعد نفس ما في فكرة، سهل يعني. بس معطينا الأرقام اللي هي ال expected value اللي هي D bar وال standard deviation، ويقول رتبهم
من الأكثر من شنو من قال rank 5 alternatives from the lowest risk to the highest، من الأقل خطورة لأكثر خطورة. فبنحسب الفاريشن عادي كذي، بدنا يقول سيجم الستاندرد ديفيشن على دي بار، بيعطينا هاي الأرقام حق كل واحد منهم، نرتبهم، الأقل بيكون الأقل خطورة والأكثر بيكون أكثر، بنرتبهم عادي. هذه السؤال السابع. السؤال التاسع يبي نحسب ال coefficient of variation. انزين، شلون نحسب ال coefficient of variation؟ قانونها ال standard deviation على d bar. تمام، احنا already عندنا ال standard deviation اكو، وهذا هي ال d bar. بنحسب ال شو اسمه ذي ال variation حق كل واحد منهم. بارت بي قال يعني لاحظ انهما increasing. شنو هما increasing؟ الناتج هني حق اول سنة كان 0.3، عقب صار 0.4 0.5، فقاعد يزيد. فيقول ليش السبب؟ نفس ما قلنا في النوتات قبل، انه yes risk increase over time because unexpected events و difficult for forecasting. تمام. هذا السؤال التاسع. السؤال العاشر بعد ما في فكرة، انه يقول عندنا شخصين تم ومايك. يقول ان تم هاي ريسك افيرس، يعني ما يحب الريسك، ومايك enjoy taking risk، فيحب الريسك وايد. ومعطينا الستاندرد ديفيشن والريتيرن حق كل واحد حق الأربعة ذيلا. فبنحسب الفاريشن حقهم كامل. انزين، نحسب الفاريشن حقهم كامل هني سؤال 10. وأقل رقم بيكون حق تم اللي هو ريسك افيرس، وأكثر رقم بيكون حق مايك اللي هو ريسك تيكر. تمام، بس كذي. يعني كل الأسئلة نفس الفكرة، نحسب الفاريشن ستاندرد ديفيشن دي بار، تعويض مباشر سهل يعني. اللي عقبه question 13. معطينا الكاش فلوز. انزين، وتحت معطينا ال coefficient of variation، يعني من 0 ل 0.25 بيكون الديسكاونت ريت مالها 7%، من هني لهني بيكون الديسكاونت ريت مالها 9%. فالسؤال هني معطينا الكاش فلوز ومعطينا ال coefficient of variation 0.475. شنو يبينا نحسب؟ مطلوب نحسب شنو؟ معطينا الكوست، يبي اكيد يبي الام بي في. معطينا الكوست والكاش فلوز، فاكيد يبي نحسب الام بي في. compute the net present value. تمام، يبينا نحسب الام بي في. فنقول ماينس كوست، هاي الرقم، زائد الارقام ذيلا اللي هم موجودين هني. بس الفكرة في السؤال انه معطينا الكوفيشنت فاريشن 0.475. هاي الرقم نشوف يكون بين اي رقم من ذيلا، بيكون بين 0.26 و 0.50. اللي هاي الارقام الكوفيشن الديسكاونت ريت مالهم كم؟ 9%. تمام، نعيد 0.475 تكون بين هاي الرقمين اللي الديسكاونت ريت مالهم 9%. من كذي خذينا 9%. انزين، فبنعوض عادي كذي وندخل في الفاينانشال كالكوليتر، بيعطينا الجواب بالبوزيتيف، فوي ويل اكسبت. هاي سؤال 13. السؤال اللي عقبه سؤال 14. كلام وايد. معطينا two methods. انزين، سؤال 14. الزبدة ان عندنا the first method ان 12% discount rate حق المثل الاول. اوكي، ومعطينا ان الارقام مالتهم هني الكاش فلوز حق ميثود 1 وحق ميثود 2. زين، ومعطينا 12% حق ميثود 1 و 16% حق ميثود 2.
وحق التو ميثودز الكوست مالهم 75 اكو. either method will require initial capital outlay 75%, $75,000. الكوست مالهم 75. فبنحسبهم عادي. اول شيء 7 minus 75 وناخذ هاي الارقام بالقانون عادي نحطهم، وبالفاينانشال كالكوليتر بنحسب الام بي في. انزين، وني حق السؤال عقبه ناخذ الارقام مالت ميثود 2 ونحطهم في القانون عادي، وال ميثود 2 قلنا 16% مالها، فنعوض عادي ويعطينا الجواب بالفاينانشال كالكوليتر. فهني السؤال ايش قال؟ which method should be selected؟ اي واحدة من الميثودز بناخذ، فهاي معناته انه يقول mutual exclusive، فنختار اي واحد منهم. نختار the accept the higher MBV، هاي رقم اكثر فبناخذه. بالنسبة حق سؤال 16 معطينا الكاش فلوز والبروبابيلتي. اول شيء بدنا نحسب الاكسبكتد فاليو. شلون؟ بناخذ ذي الرقم في البروبابيلتي زائد ذي في ذي. هلون سؤال 16 عدل، فبنقول ذي في ذي ذي في ذي عادي بيعطينا الاكسبكتد فاليو. لاحظ هني في السؤال انه قال the value you compute will apply to each of 5 years، يعني نفس الرقم اللي طلعناه هني هذا هو الرقم بيكون حق ال 5 years، معناته انه حق ال 5 years نفس الرقم، فبنستخدم الفاينانشال كالكوليتر حق نطلع الفيوتشر البريزنت فاليو من الفيوتشر كاش فلو. ان ال n عندنا 5 years، ال i 15، معطينا ال i في السؤال هني 15. زين، والبيمنت اللي هي مبلغ ثابت لمدة 5 سنين بيكون هاي الرقم. انزين، والفيوتشر فاليو اهم شيء الفيوتشر فاليو لا تحطونها ب1000، فيوتشر فاليو بصفر. انزين، عقب نروح على ام بي في نطق سولف وبيعطينا الجواب اللي هو ذي الرقم. بنسوي ماينس 27900 بلس الرقم بيعطينا الجواب بالماينس. زين، بالماينس يعني ريجكت. فالسؤال هني نقول should we buy the new equipment، فدام انه بالنيجاتيف فنو. no because MBV is negative. سؤال 17 واللي فيه فكرة شوي حلوة. عندنا شيئين او اي شيئين، الاستراليان جولد ماين واليو اس. زين، اعطانا الكوست مال الاستراليان 1,605,000 والكوست مال يو اس 2,075,000. اكوهم الرقمين. اول شي الكوست مال الاستراليان هني، وعقب شنو قال عقب؟ قال انه بالنسبة حق الاستراليان من، خلنا نقرأ من السؤال احسن. Australian gold mine will cost 1,605,000 and will produce 370 per year in year 5 through 15، يعني من السنة الخامسة لين السنة ال15 will produce ب 370,000. زين، and 5 to 3 per year in year من السنة 16 للسنة ال25. فبنكتبهم هني من السنة الخامسة لل15 370، عقب من السنة 16 للسنة ال25 بيكون 523,000. زين، الحين نكمل السؤال. عقب قال the US gold mine will cost 2,075,000 and will produce 327,000 per year for next 25، يعني من السنة الأولى للسنة 25 مبلغ ثابت اللي هو 327,000. زين، عقب قال the cost of capital equal 6%، يعني النسبة مالتهم الاي 6% حق بوث. فأول شي نحسب شو بارت A. شنو مطلوب بارت A؟ مطلوب انه which investment should be made، يعني mutual exclusive direct، اي واحد بنسوي. فبنحسب الام بي في حق
الاستراليان وحق اليو اس. شلون نحسب مال الاستراليان؟ هني ليش كاتبين هني 6 16 وهاللون؟ لان احنا قلنا في الفاينانشال كالكوليتر رقم واحد عقب ما نطق كاش رقم واحد بنكتب الكوست بالماينس، لا ف بنبدي سيدة عقب من رقم 2، فهني بنزيد رقم، بنقول من السنة السادسة لين 16 عقب من 17 ل 26، لأن أول رقم اوريدي فوق حطيناه حق الكوست. هو مفروض إن الكالكوليتر يعني إنه يحطون الكوست بروحه وعقب يبدون من واحد، بس هي تبدي من 2. زين، فبنقول من السنة الخامسة لل15 في الفاينانشال بيكون فرق واحد، بنقول من السادسة ل16. بنكتب في الحين من السنة السادسة، لا فبنكتب أول شيء في الكاش بنحط الماينس كوست اللي هو 1,605,000. عقب من رقم 2 و3 و4 و5 بنحطهم بصفر، لأنه ما قال عنهم شيء، قال سيدا بدأ من السنة الخامسة، فبنحط رقم او من السادسة على حسب الفرق اللي في الكالكوليتر من السادسة. فبنقول حق رقم 1 بنحط الكوست، رقم 2 و3 و4 و5 ما يبطاريهم في السؤال فبيكون 0. من السنة السادسة ل 16 بنكتب 370,000، من 6 ل 16 بنكتب 370,000. وإذا تحلون إذا يكون مثلا شي سؤال في الامتحان تكتبون الأرقام بتركيز، لأن إذا 0 1 زيادة أو 0 1 أقل كل شيء بيكون غلط. زين، عقب نروح من السنة 17 ل 26 ونكتب هاي الرقم 523. تمام، عقب نروح حق الام بي في ونطق سولف. اول شيء لا تنسون تحطون النسبة اللي هي 6%. اوكي، قال في السؤال ان النسبة 6%. بنطق سولف بيعطينا هاي الرقم 2,312,062. هذه بالنسبة حق الاستراليان. الام بي في مالها هاي الرقم. نروح حق اليو اس ونحسب الام بي في مالها ماينس كوست بلس هاي الرقم من وين؟ لان قلنا اوريدي ثابت 327,000 حق 25 سنة، مبلغ ثابت كبيمنت يعني. فنفس الحسبة اللي حسبناها فوق هني نسويها هني فيوتشر فاليو بصفر، وبيعطينا الجواب هاي الرقم. بنسوي بالكالكوليتر بيعطينا 2,105,000. ناخذ الرقم الأكبر اللي هو ذي. ففي حق بارت A we will accept أو we will choose Australian. زين، اللي هو الأكثر. بارت B قال لنا F the Australian، قاعد يتكلم بس عن Australian ما له داخل US. اوكي، ف if the Australian mine justifies an extra 4% premium over the normal cost. فقال extra 4% يعني 4% زيادة، ف4 زائد 6 الأصلية بيكون 10، فالنسبة بتكون 10%. نفس الشيء اللي سويناه هني بالضبط، بس الفرق إنه بنكتب في الآي في الكالكوليتر بنخليها 10 بدل 6، وعقب الطق سولف بيعطينا هالجواب 805,000. نروح حق الحين خلاص بارت بي إن حسابنا مال أستراليان عقب ما تغيرت النسبة طلع هاي الرقم. ففي هذه الحالة we will choose which one Australian ولا US. we will choose US لأن أكبر، هني 2 مليون وهني 805,000، فبناخذ الأكبر. تمام، هذه بالنسبة حق سؤال 17. سؤال 19. وينه؟ question 19 هذا هو مال decision tree. معطينا يتكلم عن شيئين، اوكي، السويترز والكاشمير، وحق كل واحد منهم معطينا البروبابيلتي والبريزنت فاليو اوف كاش فلو. وحق ذي بعد معطينا البروبابيلتي والبريزنت كاش بريزنت فاليو اوف كاش فلو. بارت ايش شنو المطلوب؟ انه
diagram a complete decision tree. من تشوفون ان السؤال طالب decision tree سهل تعرفون هاي الشيء. هاي الجدول بنحط ال probability وال present value cash flow وال cost. هاي البارت كله given موجود في السؤال. ال probability اكوهما، ال present value cash flow اكوهما، ال cost مال السويتر بيكون 142. تمام. فالكوست ثابت حق ثلاثة أنواع هذيلا. فبنحط ذيلا الأرقام اللي هم في السؤال already. عقب نحسب ال MPV. شلون ال MPV بنحسبها؟ ال MPV اللي هي ال present value of cash flow. هاي الرقم هني، الأرقام اللي هني نطرحها من الكوست. فبنقول 221000 minus 142 بيعطينا هاي الرقم. ذي ناقص ذي، ذي ناقص ذي بيعطينا هاي الأرقام. إنزين. عقب ال expected MPV بنضرب ال MPV في ال probability. ال MPV multiply by probability بيعطينا هاي الأرقام. تعويض مباشر يعني. بس هاي بالنسبة حق سويتر. بالنسبة حق كاشمير نفس الفكرة. نكتب ال probability اللي عطانا وال expect وال present value of cash flow وال cost هي 102. عطينا هني 102 حق الكاشمير، وهاي الكاش فلو مالهم هني ال probability بننزلهم عادي. وعقب نحسب ال MPV بنفس الطريقة اللي هي cash flows minus cost. فذي ناقص ذي، ذي ناقص ذي بيعطينا هاي الأجوبة. عقب نضرب ال MPV هاي الأرقام في ال probability بيعطينا هاي الأرقام. حدا دايركت يعني. هذه مثال من السلايد نفسه بالضبط، نفس الفكرة. اوكي. سؤال الحين بارت بي. يقول would you automatically make the investment indicate بتسوي. فبنقول لا، we cannot automatically make the decision based on decision tree. More analysis is needed. ثابتة ذي الجملة. okay. more analysis is needed. سؤال كم الحين؟ سؤال 22. باقي آخر سؤالين. سؤال 22 وهنا دوروا وياي. اكو. شكرا. المهم question 22. وايد حاجي. المهم معطينا هني ال correlation. زين. مو مهم. expected بعد مو مهم. وهني هاي مهم ال expected يعني هاي دي بار standard deviation. فهني already قال using the last two columns يعني ذي وذي compute the coefficient of variation. شلون نحسب ال coefficient of variation؟ قانون standard deviation على دي بار. ال standard deviation على الدي بار، ذي على ذي، ذي على ذي. فبيعطينا الجواب هاي الأرقام. أوكي. السؤال قال عقب ما نسويهم قال which company is least risky وأي واحدة most risky. فناخذ أقل رقم بيكون least risky وأكبر رقم بيكون most risky. بارت بي يقول discuss which of acquisition condition is most likely to reduce trainer company risk. explain why. ليش أي واحد منهم الأربعة بيقلل الريسك بنسبة عودة. الجواب بيكون شنو؟ بيكون النيوترال هاي الفود، هاي النوع المهم. زين. ليش؟ لأن الكوفيشنت ماله بالماينس. زين. واحنا قلنا قبل ما علي قاعد اقول وايد قاعد اقول كلمة زين بس كذي طالعة مني. المهم زين. ماينس احنا قلنا هني اذا الكوفيشنت او الكورليشن بالماينس
هاي ريسك ريدكشن، تقلل من الخطورة وايد. فهني يقول أي واحد يقلل من الخطورة وايد بنقول إنه اللي الكورليشن ماله بالماينس. فهني السؤال هاي هو الكورليشن، هذا اللي بالموجب بناخذ اللي بالماينس، إن أكثر واحد يقلل من الخطورة. أوكي، بس هاي question 22. روح على question 25 وهو آخر سؤال. حكي وايد طاف. معطينا هني coefficient of variation والadjustment factor. اوكي، adjustment factor، وعقب معطينا هني الكوست مال البروجكت، وهني معطينا الانفلو والcoefficient of variation، وايد حاجة معطينا. مهم شنو المطلوب؟ قال نسوي هاي تيبل، فنكتب او انه يكون عاطينا الانفلو موجود اوريدي في السؤال والكوفيشنت، فبنحط الادجستمنت فاكتور والادجستد انفلو. شلون؟ عندنا اني هاي الكاش فلو الموجودة اوريدي، لا عقب نكتب الادجستمنت فاكتور. من وين يبنى هاي النسب؟ بنروح حق السؤال. اول شيء بالنسبة حق 32 النسبة مالتها كم؟ 0.12. نروح نشوف هاي ال coefficient of variation 0.12 يكون بين أي رقم وأي رقم. هني يكون بين هاي الرقمين، فالنسبة مالتهم كم؟ 9%. اللي عقبه 0.28 يكون بين أي رقم وأي رقم، هاي الرقمين، فبيكون النسبة مالهم كم؟ 0.8. زين، اللي عقبه 0.45 بين أي رقم وأي رقم، بيكون بعد بين هاي الرقمين، فبيكون 8%. بعد 8%. اللي عقب 0.79 بيكون بين ذيلا. انزين، النسبة مالتهم بتكون 6%. عقب 1.15 بين ذيلا بيكون 0.5%. فهني نحط النسب. عرفت شلون يبنى الادجستد فاكتور لهم هاي النسب على حسب الكورليشن اللي هني. عقب ما ناخذهم نحطهم نضرب ذي في ذي، ذي في ذي. هاي الأرقام بتكون الكاش فلو الجديدة المعدلة الادجستد. انزين، هذه هي الادجستد كاش فلو. هاي النقطة اللي قلنا عنها مهمة حق ذي اليوت في التست، وهذه أكيد 100% بتيجي في التست. أوكي، ركزوا على هالشي. هذا هو النيو كاش فلو. بارت بي شنو مطلوب في السؤال؟ يقول if risk free rate is 5%. انزين، احنا قلنا risk free rate عم يتعلق بهاي الشيء، انه نستخدم الريسك فري ريت. دائما الريسك فري ريت متعلقة بالنيو كاش فلو بالادجستد. اوكي، يعني شنو هالكلام بنعرفه الحين. فاذا بنحسب عندنا الريسك فري ريت 5% والكوست 184، يقول انه we will accept or not، فبنحسب الام بي في. بنقول ماينس كوست زائد، الحين الزائد كاش فلو. الحين ناخذ ذي الارقام ولا ذي الارقام؟ هاي الغلط اللي موجود في التست السابق. اوكي، الحين هو اعطانا ريسك فري ريت، فالريسك فري ريت سيده متعلقه بالنيو الادجستد كاش فلو. اوكي، فبنستخدم هاي الارقام اللي هي النيو نحطهم هني. اوكي، والنسبه 5%. من وين 5%؟ اكيد عاطنا في السؤال، او 15%. كم النسبة؟ اي 5%. من وين يبنى 5%؟ نرد حق السؤال ونقرأ السؤال. اكو هي هني، وينها؟ تعبت سامها، كلها مكتوبة بعد نضل عليها. هذا هي 5% الريسك فري ريت. اوكي، فبالفاينانشال كالكوليتر دايركت بيعطينا الجواب بالماينس، فوي ويل ريجكت. انزين، وبكذي يكون خلصت شابتر 13. براويكم التست السابق على هاي الشي، بس ما أدري إذا عندي ولا لا.
بس already انتو يعني تكلمنا عن هاي الشي في الجروب وواضح يعني. بس هذا هو chapter 13. chapter 14 نظري الصراحة يعني ما أقدر إني أضيف عليه شيء. money market capital market والأمثلة مالتهم، بس بوضح شيء واحد ذي البورت إنه يمكن ما أحد مو بفاهمه شيء. إن هني يقول إذا ال interest rate expected to be 10%، وهي حاليا هني في حرفي حاليا while interest rate now is 8%. يقصدون بال 10% وال 8% إن هاي النسبة اللي الشركة بتدفعها كمثلا كتاكس، إنزين، أو كنسبة عليهم إن يدفعونها فوائد. فالحين يقول إن النسبة expected to be 10%، متوقع إن هي تكون 10% في المستقبل، وهي حاليا ب8. فالشركة إيش بتسوي؟ issue long term to lock the interest rate. يعني شنو؟ فبتسوي issue حق issue على أساس هاي النسبة اللي هي 8%. الحين السؤال issue بيكون long term ولا short term؟ بتسويها long term عشان انها تتم لو فترة طويلة تدفع بس 8%. فبهذا الشيء انه بتسوي lock حق شنو؟ lock to the interest rate at low percent، يعني بتوقف الانترست ريت عند 8. اوكي، يعني بيدفعون 8 long term، حتى اذا تغيرت بعدين في المستقبل 10 بس بيدفعون 8 لان اتفاقهم في البداية بس على 8. والعكس الحين اذا الاكسبكتد 11 انزين والحين النسبة 12، فالشركة انه بتسوي ايشيو بس شورت تيرم لفترة قصيرة انه حق بس تدفع 12 ناو، انزين، ولين يصير الاكسبكتد اللي هو 11 بتسوي عليه ايشيو مرة ثانية لونج تيرم. اتمنى تكون وصلت الفكرة يعني. كله كلام نظري يعني، بس جاي تمرون عليه وبس يعني ما في شيء ثاني، وجذي يكون كل شيء تمام. وحاولوا بعد تدرسون التيبي، وايد مهم. اوكي، والتست السابق بعد مروا على المالتيبل تشويس ماله، وبالتوفيق ان شاء الله. ويلا مع السلامة.